عسلامة عميراتي. نعاود لكم المباركة تاع العيد، عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. هاد les vidéos حنشاركو معكم خصيصا للناس يحبوا هكذا يدو des idées كيفاش تكوني هكذا انيقه وشابه وتخرجي cute في نهار العيد. Malheureusement هاد كيما يقولوا الفيديو كنت درته لكم avant، mais ما كانش عندي الوقت، سمحوا لي. Mais معليش، راهو جاي العيد الكبير ان شاء الله، surtout المقبلة تاع الزواج ولا ان شاء الله تكون ان شاء الله في العيد الكبير هذا ان شاء الله تكون في دار راجلها. يعني بعض نصائح تدوها من عندي باش هكذا تخرجي شابه انيقه وتخرجي cute كما يقولوا. يعني بعض النصائح انا نعتمدهم يعني من بداية الزواج تاعي jusqu'à maintenant، وما نغيرش من التفكير تاعي. انا نحب toujours نكون انسانه انيقه و cute، و toujours نحافظ على الرشاقه تاعي، toujours نحافظ على الجمال ديالي. هذه هي المراه. Donc حافظي، toujours نقول لكم حافظوا على الجمال تاعكم. شاركتكم يعني واش لبست في هذا العيد الصغير او العيد الفطر. Donc بديتكم واش لبست في الدار واللبسه تاعي اللي خرجت بها ورحت بها، يعني غافرت على العائلة ديالي. بالنسبة لاول حاجة، انا تعمدت كما كنتم تشوفوا حبيباتي، راكم تشوفوا هذه حاجة خفيفه، هذه كما يقولوا هذيك القذيفه الحرة الشابة الخفيفة. Donc ننصحكم بزاف هكذا للعرايس ولا حتى تكوني زعما عندك بزاف ملي تزوجتي، ننصحك انك تلبسي حاجة pratique، parce que كما يقولوا نهار العيد تكوني يعني يجوك الضياف، تكوني il faut تكوني خفيفة en même temps تباني شابه. خيري اللون اللي تكون باهيه، parce que هذا عيد ما ننصحك انك تبتعدي على اللون الاسود، ما تلبسيش اللون الاسود في العيد. Donc هذا يوم جميل جدا في حياة المسلمين، ومن يعظم شعائر الله فهو حقق، يعني حقيقة المسلم الحقيقي هو اللي يعظم شعائر الله، والعيد هو حاجة عظيمة في حياة اي مسلم. قلت لكم حبيباتي انا خيرت كما كنتم تشوفوا هذا l'ensemble هذايا تاع القذيفه بالبونطالون. هذا البونطالون جاي هكذايا tube. شوفوا، انا نحب حاجة pratique، donc هكذا خفيف cute هايل، même هايلة هايلة خفيفة حبيباتي. كما راكم تشوفوا تجي هكذايا من الفوق هكذا cintrée على حساب la taille، ومن بعد تجي هكذايا forme، يعني منها مستورة ومنها شابه ومنها تباني cute. بالنسبة حاشاكم البليغة اللي لبستها، donc انا toujours ننصحكم انكم تلبسوا حاجة تكون هكذا pratique تانيت، parce que انت راكي داخله الكوزينة رايحة للصالون، donc ما تلبسيش talon automatiquement، en même temps تكوني شابه و cute بحاجة هكذا شابه. ننصحكم يعني اللي مازال ما شراتش وجاي العيد الكبير كيما هادو ما par exemple هادي توالم بزاف هكذا تلبسيها في الدار وشابه. شوفوا التفاصيل تاعها شحال شابه. Donc le prix ولا غير نسيت على le prix، يعني ما تاخذوني كما يقولوا. Le prix جاية doré، تجي مع كامل الحاجات اللي معناتها احنا majorité لبسوا الذهب بزاف، donc تجي مع ذهب. و même تشوفوا التفاصيل تاعها، خيرت لي فيها هذا الحجر على حساب كما كنتم تشوفوا حبيبتي على حساب l'ensemble تاعي تاع الدار اللي فيها les pierres تانيت. بالنسبة للمجوهرات، نقول لك واش عندك مجوهرات كثري وديري، parce que كيف الدار. Donc انا استعملت هاد la parure ديالي، راكم تشوفوا حبيباتي la parure ديالي هي donc la marque غازيلا، هادي كيما يقولوا على عمر الزواج ديالي. شوفوا حبيباتي، انا نحب هكذا في العيد نلبس حاجة يعني ثقيلة، يعني الذهب تاع برا حاجة وذهب تاع الداخل حاجة اخرى، وانتي ديري اي حاجة اللي تكون عندك. استعملت هاد le bracelet خفيف parce que هذيك ثقيلة بزاف، donc انا في يدي وقلت لكم استعملت انه نبان حاجة يعني cute، en même temps حاجة تاع عيد، en même temps في اليدين ننصحك تستعملي حاجة خفاف. انا استعملت هاد ال bracelet اللي راكم تشوفوا فيه. بالنسبة لل vernis درت هاد من la marque Note، انا نحب بزاف les vernis تاع Note. Donc هذه هي هاد الحزام، تحبي تزيديه ما تزيديش، انا ما زدتوش parce que جاتني شابه، يعني حبيت نكون روحي خفيفة. Donc هذه هي بالنسبة للبسه تاع الدار. بالنسبة للبسه تاع برا، قلت لكم انا من الناس اللي نحب بزاف حاجات خفاف و cute، هذا هو le style ديالي. هاد الخطرة ما شريتش liquette مع pantalon، j'ai changé، شريت هاد la robe اللي راهي en tendance كما راكم تشوفي، جاية midi بزاف تفاصيل تاعها خفاف. شوفوا حبيباتي هاد la marque بوليم، c'est une marque turquoise، premier choix. القماش تاعها خفيف هايل، توالم demi-saison كيما توالم ان شاء الله للصيف. شوفوا التفاصيل تاعها باهيه تاع عيد، يعني ننصحك حبيبتي تشري حاجات الالوان اللي تبهيك surtout في العيد. Donc شوفوا حبيباتي خيرت لها اللون هذاك jaune canari مع les épingles تاني تاع les couleurs. بالنسبة la parure تاع sortie تاعي كانت خفيفة اللي كنتم تشوفوا فيها، donc لما نستعمل تاع ضيافة حاجة وحاجه ثقيلة حاجة، c'est une parure خفيفة. ساعة اليدين اللي ما نستغناش عليها، هاد le bracelet اللي شريته récemment تانيت، اللي شوفوا حبيبات التفاصيل تاعو شحال شابه. هاد le bracelet ماهوش ذهب، هذا fantaisie mais premier choix. راكم تشوفوا حبيباتي اللي حنستعملو مع الساعة تاعي، ما نقدرش. نقدرش يعني نخرج بلا ساعه. هذه هي. donc بالنسبة للصباط، قلت لكم شوفوا حبيباتي، تقدروا تلبسوا حاجة plat وتكون شابه وتكون style كيما هكذا. donc انا شريت هاد الصبيبط هدايا، شوفوا le talon ديالو، parce que انا انسانه خدامه ما نقدرش نلبس les talons. talon هذا نخليهم في les salles، في الضيافات، mais برا ننصحكم انكم t'évitiو الطالوات. وثالث العرايس ما تشروش بزاف طالوات، والله ما حديروا بها والو، شرو حاجة vraiment vraiment تكون pratique. بالنسبة لل sac، راكم تشوفوا هذايا sac، هذا sac vraiment vraiment باش لقيتو j'ai fait un tour du monde. هذا تلقاوه في ديدوش، بزاف هايل، c'est de qualité تاعو شباب بزاف. ما نحبش نشري sac وخلاص، ماشي نزوخ عليكم، لكن نحب كي نشري حاجة اللي تشد لي وشابه qualité. donc شوفوا les couleurs اللي فيه، vraiment vraiment لقيت des sacs اخرين mais حوست على style معين والحمد لله هاني لقيتو. شوفوا التفاصيل ديالو حبيباتي، c'est vraiment même le cuir تاعو شباب. شوفوا حبيباتي، جاي في ديدوش مراد les sacs تاع كيما يقولوا الكابا، بزاف هو يجيب ساكا تاع كابا ولا l'importation. donc c'est ça، بالك يتعامل مع transitaire ولا ويدخلوا السلعه، mais تشرو sac واحد شباب اللي يشد لكم ويضاينكم يكون style. donc هدايا اللي يجي بزاف مع اللبسات. donc ننصحكم تشرو sac اللي فيه بزاف les couleurs، surtout في ال demi-saison، الربيع والصيف، اللي يجيكم يتماشى لكم مع بزاف الحوايج. بالنسبة للمكياج، انا ما نمكيش بزاف. علاش؟ parce que نحس باللي الانسان لازم التفاصيل تاعو يبينهم، وكما قال لي راجلي دائما اللي شباب شباب، ما قادرة ديري والو، تغسلي وجهك شابه شابه. هي اللي عيد نديرو حاجة هكذايا كما يقولوا تبهي الوجه. انا استعملت وتعمدت اني نوريكم شنو المكياج اللي درتو في العيد، شنو هو les couleurs اللي خيرتهم. خيرت ال fard à joues جاي في ال saumon، هايل البنات، شوفوا حبيباتي بزاف يبهي الوجه. OK، surtout وحده تكون دايرة les mèches، ولا انا مانيش دايرة les mèches parce que bon ما نحكيلكمش بزاف، parce que انا نحب look naturel، parce que الزوج تاعي يحب le look naturel beaucoup plus، يحب cheveux longs طويل ويحب la couleur naturelle. donc انا نحترم الراي تاع زوجي، وهذه المراة تلبي رغبات الزوج تاعها واش يحب، parce que هو اللي يحب يشوفك. donc ننصحك نصيحه، تبعي الراي تاع الزوج تاعك كيفاش يحبك تخرجي، هذه هي. بالنسبة la plutôt paupières et tout، استعملت هاد la couleur راكم تشوفوه، donc تقرب هذا، استعملت غير هاد اللون فقط، هذا ما كان استعملت fond de teint neutre جاية كيما يقولوا ماهيش mat وماهيش brune، استعملت في la couleur جاية رايحة للرمل، تحسيها رمل. ما تنساوش l'hydratation اللي دائما ننصحكم، انا استعملت toujours نيفيا، وكي خرجت استعملت هاد la crème حبيباتي، la crème solaire، ما تراطيوهاش، ما تراطيوش هادي La Roche-Posay، c'est la meilleure crème solaire اللي استعملتها. انا plusieurs نستعمل des marques، mais هادية franchement صح elle coûte cher، mais franchement روعه روعه روعه. تشوفوا في ال vert معناتها pour la peau اللي تكون mixte تحت تكون دهنيه، لما تشوفوا ال bleu هذا في بلاصة ال vert تشوفوا ال bleu معناتها la peau تكون sèche. هذه يعني هاد les deux marques بزاف ننصحك بها حبيبتي، استعملتها راني من رمضان نستعمل فيها بزاف بزاف هايلة. c'est vrai malheureusement les prix تاعها hyper cher، mais نقول لكم ما تراطيوهاش، هايلة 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 بزاف. بالنسبة لل parfum، donc parfum تاع الدار وحدها، بارفان تاع برا. انا les parfums نستعملهم في الدار، mais برا نستعمل le stick ونستعمل les déodorants تكون خفاف، هذه هي pour ne pas attirer بزاف الروايح. بالنسبة le pince، استعملت هدايا حميمه على حساب هديه، هدايا وهذه هي. واش ثاني توش ايه بالنسبة للاسفنجه، باش هكذا n'appliquer ال fond de teint تاعي، donc استعملت الاسفنجه. بالنسبة لشعري، انا شعري بزاف طويل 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 طويل، الله يبارك الله يبارك. ننصحك حبيبتي اللي عندها شعر طويل، حافظي على شعرك، ما تروحيش تقصي شعرك، راني نقول لك ونعاود لك، parce que شوفي الزين تاع المراة c'est تروحي 90% شي شعرها كيكون طويل والشباب الله الله، تحبي ديريه ب les mèches ولا تحبي تخليه naturel، c'était vraiment تباني بزاف cute. وكاين une petite remarque، تباني صغيرة بشعر طويل par rapport les cheveux courts. قد ما يكون شعرك طويل وشباب الله الله تباني صغيرة وبابيشا، وكونك بابيشا الحبيبه، كونك بابيشا، هذه نصيحة. تاع فراوله. ما تراطيش الجمال ديالك، كونك شابه وبوبونه وهايله وتعرفي تهضري وش نحكي لك، تضحكي وقصري والدنيا ما فيها والو. هذه هي. donc c'est ça، هادو ما صوالح اللي استعملتهم. ان شاء الله الملابس تاعي تكون نالت اعجابكم. ما تسقسونيش على les prix، ما انا ما نشفاش على ال prix parce que شريتهم في رمضان، كنت صايمه، كنت عيانه. mais نصيحة اخرى بالنسبة للملابس تاع العيد، لقيت باللي في الايام توالا تاع العيد، عفوا، ايام توالا تاع رمضان، هما اللي جابوا سلعه جديده، يعني l'arrivage. مثلا هاد la robe هادية ما كانش في début تاع رمضان، 3 jours avant العيد باش لقيت هاد la robe. شوفوا التفاصيل، يعني حبيباتي هايلة، جاية midi كما كنتم تشوفوا، وشوفوا اليد ديالها شحال pratique، جاية تاني يعني ماشي طويلة بزاف. شوفوا حبيباتي كاش عامله بلاستيك تحكم لك يديك بزاف، هايلة. كي تتلبس واش نحكي لك، تباني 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 بابيشا، تباني شابه، تباني cute، تباني روعه روعه روعه. نقول لكم ان شاء الله هاد النوع تاع les vidéos يلاقي الاستحسان ديالكم. نحبكم بزاف يا الحباب يا الغاليين. نسيت، وهذا هو ال vernis اللي تموت عليه فراوله، مانيش دايرة parce que مع الصلاة et tout، mais انا هذا بدات ما نستغلاش عليه. وهذا هو اللون اللي استعملته تاع برا. هذه نقول لكم نخليكم ونتلاقاو في vidéo prochaine. مع السلامه، نحبكم.